لو كنت كلمتك من 3 ايام ما كانش زماني في المشكله اللي انا فيها دلوقتي. دي جمله عميل جالي من كام يوم وقالها لي، كان عنده مشكله. خليني احكي لك جزء من القصه. العميل ده اوريدي دخل صفقه عقاريه وكان شايف انها فرصه ممتازه جدا، واتقال له نفس الكلمتين المحفوظين: سعر مغري، العرض محدود، واتضغط عليه عشان يخلص بسرعه. وهو للاسف قرر ياخد القرار ويمضي. جه بقى بعد ما هدي وحب يبص على العقد تاني، اكتشف ان في بنود مش واضحه في العقد، والتزامات اضافيه ما كانتش متقال عليها بشكل مباشر، ووعود وهميه مش موجوده في الحقيقه. وده اللي دايما بشوفه في السوق. المشكله عمرها ما كانت في العقار نفسه، المشكله في سرعه اتخاذ القرار من غير وعي كامل. في السوق العقاري اكبر خساره مش انك ما تشتريش الفرصه، ولكن انك تشتريها وانت مش فاهم كل تفاصيلها. عشان كده بقول لاي مستثمر او مشتري: ما تاخدش قرار كبير الا بعد دراسه واستشاره لحد خبره. فلو انت داخل على قرار استثمار عقاري، كلمني بدل ما المشكله تبقى مشكلتين.